كوكو ساندرا، واقيلا كانت بلوكا اللايف. بنات عافاكم اللي كانت مبارطاجيه في شي جروب تعاود تبارطاجي. Bonsoir. Alors, je vais prendre mon beauty blender. كيف درتي الحواجب كنرسمهم بالاكوا براو ديال ميك اب فور ايفر. سلام البنات عافاكم اللي كنت بارطاجي في شي جروب تعاود بارطاجي فيه باسكو راه تبلوكا اللايف. ميرسي بشرة الخير. Je vais pomper une seule fois في يدي. هذا c'est le fond de teint de Sephora. C'est le fond de teint Perfection 10 heures. Oil free. انت مش ليكي حد يلمك وانت ليك واحد يلمك. نهار يلموك يلموني، يما نتلمو بجوج نتلمو جميع ولا ما يتلم حد. نحنا شي طحين اللي يجيو يلمونا. تلم غا انت، لم غا داك اللسان الطويل اللي عندك، رحنا في خير. الشهر هذا بيوتي بلندر فازك. ميرسي سميرة. تي الشهر نرجعو اللور. What is this? This is makeup. Lots of makeup. 10 kilograms of makeup. راه ماشي كيسيون ديال الاضاءه البنات، راه نقص من الاضاءه ما غيقالوا لكم والو، راه سي كيسيون ديال لوتو فوكس ديال التليفون. ميرسي صاحبي، ميرسي حبيبه. ما صحيك تقتل الجمال، ما صحيك راه غيقتلوك حتى ما سكتيش، تولي تنعس تحلم بيهم. لا تحطي على خدودك، لا الفاونديشن خاصو يتحط على الخدود وعلى السنطيحه وعلى كل شيء. تقول لي شنو تبغى تحطي على خدودك؟ هذه ما عليهمش الله خدودك، الخدود ماشي رجال. Silicone instead of beauty blender. I tried it Hajar, I didn't like it. The silly sponge I got it but I don't like it. Merci Inès, c'est gentil. مازال حزب سيكواسا ما دخلوش، بقى فيا الحال البنات. دخلوا لي حزب سيكواسا. Good Rizlan, never mind and keep on going. Thank you Salwa. Le fond de teint de Sephora سميتو fond de teint Perfection 10 heures. 10 hour wear Perfection foundation oil free. Merci Aziza, merci. اش من رقم هذا 25 ميديام بيج. الوغ حنايا طلينا الفرصاده طليه العذاب. كوكو وجدان. انا مغربيه. ليش تخلي الميك اب؟ قال لي جوجو ان اخلي الميك اب في كمارتي. سمعتوا لي جوجو وخليت الميك اب في كمارتي. ميرسي عايشه. شنو باغا تصوري؟ باغا تصوري الفونديشن؟ ها هو. ميرسي بوعزاوي.
غادي ناخذ هذا كالعاده راكم عارفين الكونسيلر ديال اسانس كاموفلاج، ها هو. حيدو تعب. كوكو ماري. I don't like the foundation brushes because it always, like, no matter what, I've got one from Morphe, I've got one from Makeup Forever, I've got one from MAC. It's always like leaves streaks, you know, on the face. So for me, like, to have a flawless face, I can't, like, I've tried all kinds of stuff, even the silly sponge. But the only thing that I like, it's like it looks kind of like airbrush, is the Beauty Blender. Le truc c'est que everyone has like his own like preferences. Pour moi انا كيعجبني هذا وصافي. ميرسي. لا هذه الكوش الرقم 26. الناس شديتي الحساب معايا 26 ولا 27، ماشي الكوش الثاني ولا الثالثه، مشيتي بعيد. كوكو البنات. ميرسي نجوى حبيبه. واحد الحاجه البيوتي بلندر البنات ما عمركم ما تجروه به، خاصك تبقاي طابوت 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 كي ما تجريش. يو فيري هاندسم لايك انجل. سيري من يورم اش قلت لها؟ ار يو ماري اور نو؟ I want meet with you dear in Dubai. Frankly you beautiful without this. Oh my god, this is very English too much. كوكو بيزو بيبي. شكسبير كيتقلب في القبر ديالو مسكين. ترى كنقول لكم ما تبقاوش تعافروا مع لغه ما قادينش عليها يا عباد الله. كدوي العربيه، هضروا بالعربيه، راه ماشي عيب تهضر بالعربيه. العيب هي تكون كتهضر بالعربيه وبنادم اللي كتهضر معاه كيفهم العربيه وتعافر وتحشم راسك قدام بنادم بلغه انت ما كتفهمش ليها غير باش تبان او مون ديو سي كوا سا سي ترو لا كلاس. تعرب بس عندي كونسيل le fond est montant gras après 1 heure. Essaye toujours de poudrer ton fond de teint après que tu l'appliques. Tu humidifies le blender, oui. Tu poudres ton maquillage après tout ce qui est gras, faut mettre une poudre dessus. N'oublie pas ton spray fixant et puis Kenny blotting papers. Pendant la journée tu appliques un tout petit peu. بحال هذيك اللي كتلقايها ولا وكتلقايه ترى ما يقدرش يدير لك فراز كومبليت، كيبقى كل جوج كلمات يقول لك جونغ بنادم. عربوا ما تحطوش ريوسكم في دي سيتوياسيون بايخين. العربيه عيب. بحال ديك النهار داخله عندي وحده كتقول لي اختي ما تهضريش بالعربيه كتباني عروبيه. الاخت مثلا باباها سميتها فرانسوا دوبان. Can I know how old are you? I'm 26. ها واحد علموه فاغا جوجه قالها لينا. الوغ لا سي بون. غادي ناخذ لا بودر نديرها تحت العوينات كالعاده. جو بروندر مون بانسو هذا. غادي ناخذ لا بودر ديال ميك اب فوريفر الترا اتش دي. انت مريض نفسي. وتا العربيه اللي هذا زقلتو لونغلي قلنا معليش، زقلتو الفرنسي قلتو معليش. انت مريض نفسي ما عندكش حتى مع صرف التحويل. انا مريضه تعرف ولكن ماشي مريضه. ميرسي علي. واش كديري البرايمر ديالك؟ كديري البرايمر ديال العينين قبل سميتو وما كيشدليكش، كديري سبري وما كيشدليكش. ميرسي وجدان حبيبه. اختي خاوله اش غادي نقول لك؟ والله الا قال لك مريض وياه راحه فرصدتها في الكلام الفاحش تما وراحه عقلك في المكياج.
alors appliquer un peu de poudre translucide qui قلت لكم بالنسبه للبنات اللي عندهم لا بو غراس لا بد tu appliques une poudre après tout ce qui est liquide. العار على مريض نفسي وياه. راه نسمح لكم الفرنسيس نقولوا داك الشيء ديال الاستعمار وانها ليست لغتنا ما كاين مشكل، ولكن تقول لي مريض نفسي دو كوش اندوي بلوس. لا قلت لك 25 كوشه. Pour une brune, quelle fondation tu mets? Mais il faut juste choisir ta couleur, c'est tout. Coucou Abdo. Tu es une vraie prof du maquillage. Merci Amy. Alors maintenant je vais prendre Kabuki brush. Kabuki brush هي البانسو اللي كيكون كبير عريض كبير. كاين هو الكابوكي برش. البراش الكابوكي تبارك الله. كاين هو الكابوكي برش. je peux utiliser celui-là. هادو كيكونوا بحال هكا هما اللي كنديرهم انا الكونتورين. كم عمرك؟ 26. مرحبا بك حنان. ما تنسيش تدخلي بالنسبه للبنات اول مره كيدخلوا اللايف ديالي ما ينساوش يدخلوا لاباج راه سميتها غيزي بيوتي يديروا ابوني باش فيما نطلع في اللايف يطلع لهم نوتيفيكاسيون نتفرج غير في غزاله. ميرسي حبيبه امل. دونك غادي ناخذ الشيد اللايت ديال كيت فون دي. غادي ناخذ هاد لا كولور الوسطانيه راه بان لكم بديت كنخرج فيها طول العرض وغادي نملاو بهذا الشيء الصحيمات. سكرينيوني ما حد معوجه وجهي باش من بعد تحطوه في الجروبات تقول لهم ها علاش ما بقيناش باغيين نتزوجوا، شوفوا كي كانت بلا مكياج، ها علاش ما بغيناش نتزوجوا. اساس السيد عنده الدار وعنده كلشي موجود كيتسنى على العروسه ولكن خاف من المكياج. Pourquoi tu te prends la tête pour répondre don't give? I'm just like having fun, quite frankly. I'm not taking it too seriously. If when I get mad غادي تعرفوني I'm getting mad. I'm just having fun. تبداي معايا من حيت ما كنعرفش شنو نشري ولا ندير. مرحبا بك امينه حبيبه ديري ابوني ونشوف. ديروا ابوني راه كناخذ لي في لافان ديال سميتو ديال لو لايف دائما كنجلسوا البنات يسولوني وكنجاوبهم. فيك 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 الشعر فيك. قالوا لي باروك راه ما كانش في خباري حتى جابوها ليا. العينين فيك، الشفر غادي نركبهم حتى هما فيك، الحجبان حتى هما فيك، كلشي فيك. montrer tes pinceaux quand t'as fini. C'est un gros bordel. En fait, il faut que j'organise un peu le vanity ديالي عاد نوريكم les pinceaux. ايمان بيلا مصدقوش ليا حبيبه. انا بيلا ما عمري ما جربتهم. نزيدو نحيدو نطيحو تشيز. مشكله ما كاين تشيز. مرحبا بنات الجزائر. دابا في الكونتور ما كنديرش بزاف ديال لا بريسيون. كنقيس وجهي بشويه اللهم نحط بزاف شويه ديال البرودوي نخدمو ولا نحط بزاف. اليوم والله حتى كطير لي وداك. go to gym please don't eat too much. حمزه خويا كتجيب لي القفه لداري تقلت عليك دير لي الميزانيه ديال القص تاكليش بزاف. قلت لك هزني على ظهرك هز راسك غير نتايا بعدا جي دوي معايا. go to gym. قرات جيم راه غا سامع بها صحاب لغه شي حاجه كتنكل كتضعف. go to the gym ما قرا كاتب متى ما كاتبهاش. ميرسي سوسو حبيبه ميرسي. alors je travaille gentiment mon contour. ما كنبغيش كيما قلت لكم ما كنبغيش نرسم خط وعاد نبقى نخدمو. pour un fond de teint pour peau mixte sèche mais elle peut. Au fait, si tu as des zones qui sont grasses, essaye d'appliquer une crème matifiante juste sur les zones, genre la zone T ou grasse ou quoi. Sinon pour le fond de teint, je trouve qu'il n'y a pas mieux que l'Ultra HD ديال Makeup Forever. Il est vraiment léger, puis ça laisse la peau respirer un peu. العرس بالليل وغنلبس تقشيطه بوردو. قولي لي شنو اللون اللي نخدم. ديري سموكي كيجي زوين مع البوردو. تعجبيني كي تهضري سيرتو كي تردي على الكريتيك. ميرسي زينب.
مورموراتيل حمدي، نسيتي مورموراتيل. كيقتلوني مبالين كوبي كولي. كتلقى عنده واحد الدوسيي وورد فيه شي 3 ديال لي باج عامرين غير بلي لي زيكسبرسيون ديال داكشي اللي نطيح شي كتلقاي محط هذيك ديك اللعبه ديال. حسيت براسي بحال ما كنعرفكش، ولكن هضرت معاك ولفتك بحال كنعرفك شحال هادي، في الاخر كيكتب لك مورموراتيل. انا محمد من مصر، مرحبا بناس مصر. انت من اي دوله؟ انا مغربيه. كيخلاوها الجزائريين كيقول لك مروكيه، كيقول لك المراركه. كتضحكني ديك المراركه. مروكيه مغربيه. What's the name of the brush? This is just the kabuki brush from Essence. Essence in English. ناري شعري. السنطيحه العاوسه الكبيره المسطحه. C'est un live pour femmes, je comprends pas. Écoute, Fabi, c'est pas grave. Je te jure, ça m'atteint même pas. Limite, ça me fait rigoler. C'est quoi ça? نجمة. إلا كان بحال هكا كريم بلاش. بغينا نديرو الكونتورينغ باش يبانو لي جو. وراه داكشي اللي كندير، سي جوست انا الكونتورينغ ما كنديروش قاصح، ما كنديروش باين. كاين شي بنات كيديروا الكونتورينغ ملي كيكثروا كتشوفيه في الزنقه كتبان لك بحال راه دايره الصباغه د الحرب، كتبان لك دايرين 2 خطوط. خديه بشويه ان بو ديغرادي، ما يبانش معيق بزاف، باسكو اون فوا كتعيقيه بزاف راه كتبان. من اي دوله حضرتك؟ راه قلنا لكم. لا ما خبيراش، لا دوتو ماشي خبيره في التجميل. انا كيعجبني المكياج، هذا ما كان. ميشانستي لي جون. ميرسي لميا درجه، ميرسي. فوالا شفتو الكونتورينغ ما كنديرش داك الخط اللي باين ترو. جو تروف كو صافي ترو بان. كاين اللي كيجي معاهم، انا ما كيعجبنيش. موا بيرسونيلمون جيم با ترو. غادي ناخذ ان بوتي بانسو فينا هو، ناخذ جوست هذا. غادي ندير ان تو بتي بو دو بران اوتور دو ني. واخا جيم با ترو فير الكونتورينغ النيفي. مرحبا هبه. نصبوا الحتيه لابد. كونتور بلا بودر برونزانت. شوفي ديري اون بودر كي ان بران كي ان بو فروا، يعني ان بو غريزاتر، شي يكون مارون فيه شويه مايل للكري، وخدميه بلا بودر برونزانت. باسكو الا خدمتي غير لا بودر برونزانت عندك يكون عندها ان سوطون شو، يعني كتكون غادا بلوس الحموريه كو الكري، يعني سا نو دون با هذاك ليفي ديال كروزي الحناك. باسكو ملي كديري الكونتورينغ بحال كديري الظل ديال بلعاني، بحال حنيكات كداخلين من هنايا باش يبانوا منفوخين من الفوق. راه هو الظل ما كيكونش احمر، كيكون غادي للكري. دونك غادي تاخدي ان مارون اللي غادي بلوس للكري غادي للحمر. لا بودر برونزانت كيكون دائما غادي بلوس للحموريه. دونك غادي تخدمي الكونتورينغ ديالك نورمالمون ان بران اللي غادي يكون ان بو غريساستر فيه غادي للكري، ومن بعد غادي تديغراديه بلا لا بودر برونزانت. باسكو لا بودر برونزانت تو بو تو بيرميتر تطلعيها شويه، مي لا كولور ديال الكونتورينغ اللي قلت لك خاصها تكون شويه كري، خاصها تكون لتحت. نو ايديا فور ناتشورال ميك اب. اوكي دابا غادي ندير الهايلايت. غادي ناخذ البانسو ديال ميك اب فور ايفر، وغادي نرجع ناخذ البيكه اللي درت فوق عينيا. كوكو ساره. سناني مخزين مدودين شويه، غتخرج لك شي دويده كدير كيكو تندير لي الكونتورينغ، دابا تخرج لي الخز من سناني. يقول لكم حتى انا بغيت ندير المكياج ثاني ديروا لي الكونتورينغ، قولي لي الهايلايت، ديروا لي الهايلايت. حتى انا توحشتكم انت صراحه حبيبه.
Je sais, j'adore ton maquillage. En fait, je suis plus intéressée par faire des cours collectifs comme مع بنادم, leur montrer un peu كل واحد على حسب le visage ديالو كيخدم plutôt كون ماكيليك. انا بالعكس نبغيك انت تعلمي تماكي راسك ولا نبقى انا نماكيليك. اختي تبارك الله عليك، الا وجهي ضعيف ولا ما نحتاج، لا الا كان وجهك ضعيف ديري غير الهايلايت، ما محتاجاش سميتو. ميرسي بسمه. Voilà un tout petit peu ici. وجهك عريض، ماشي عريض، عويص وكبير وعريض بزاف باش كيشد ليا في الكادر ديال الكاميرا. دو بورجوا مي جو كوني با لي برودوي بورجوا فرانشمون ما عرفتش، سخفتيني بالضحك. الوغ اش غادي نديرو شي الفخاشو، لابد من الفخاشو. فين هو الفخاشو؟ ناخذ الفخاشو فين؟ شويه. اوكي دابا غادي ندير الشفيرات كالعاده. وي ميرسي اميم ديليس. ياك المراه نصفها الراجل، هنا راني نشوف نصفها الاخر. ton commentaire est incorrect. الراجل اللي نصو مرا، ماشي المرا اللي نصها راجل. كون ما كانش الراجل نصو مرا ما غاديش يتزاد في الاول، ما غاديش يتزاد عنده لي تيتون. ما لاحظتوش واحد القضيه علاش الرجال عندهم لي تيتون؟ الرجال عندهم لي تيتون باسكو ملي كنتزادوا في الاول كنكونوا كلنا بحال بحال، حتى ملي كاين الجنين كيبدا يكبر شويه كيبداو يخرجوا له التستوستيرون الا كان اكس ايغريك عاد كيولي راجل. اما في الاول كنكونوا كلنا عيالات، كون ما كناش كلنا عيالات في الاول راه ما غاديش يكون. انا نعطيك لكم زعما ما تقولوش كندير لكم غير المكياج، انا كنعلمكم حتى البيولوجي وتقول ما كتعلموش. ملي كيكون البيبي في الاول كلشي كيكون بحال المراه، داكشي علاش الرجال عندهم لي تيتون. انا رجعت لكم ناري جات لكم ناري. ها نتوما مكياج والبيولوجي وداكشي. الو فين درت اللصقه؟ الا جيتي تشوف المراه اكس اكس، الراجل اكس ايغريك، يعني النص ديالو مراه. دوبش معايا، حيدوا ليا من فمي يلا. الناس اللي دخلوا تعيروا واش كتستحبطوا، ما غاو يعرفوا واش الراجل نصو مرا ولا لا. هادشي علاش دخلوا باغا يعرفوا. الضو طاح، مشى الضو صافي. قد ذهب الضوء. تحرقات ليا البوله، صبروا البوله تحرقات. وي تهرس ليا لو تروك الضو. اش داني لاش مشيت النظره من عيونو باش بلاني. ميرسي ميرا. يقولوا راهم ضعيفين باش تنصحيني. رسميهم قمة الإحسان، رسميهم حتى انا كنرسمهم، يا با د مال. بلاتي نجبد غير لاكول جو لافي بريز جو لافي مي دو كوتي، زعما راني كنوجد ولكن راه ما كنوجد والو. ميرسي شوبي. ميرسي عابر سبيل. ميرسي البنات. غادي تصبروا، ما غاديش نقرا لي كومونتير، خاصني ناخذ ماكول ديال الشفار. ها هي. ويو
الدمى. انا جيت بغيت غير نعرف هادوك مالهم عاودي ما جاوهمش لي ريغل هاد الشهر. راه الخلعه ديال لي ريغل ما جاوهمش، جايين كيبردوا فيا الخدايد. نديرو الكولا. ميرسي هبه حبيبه، ميرسي محمد. اختي فاتي انا كنضحك بسناني ولا بلاشي بسناني. انا ما je vais pas arrêter ma joie de vivre pour paraître belle, magnifique, parfaite. Je m'accepte mais d'une manière, je suis tout à fait contente de comment je suis. C'est vrai que j'aurais aimé انا ندير لكم الهوليوود سمايل ونبقى النهار ومطال ونكركر، واخا ما باغاش نضحك نكركر غير باش نوريكم ونقول لكم راه عندي 10 المليون باش قديت سناني. انا ما عنديش 10 المليون باش نقد سناني، نبقى مغلوبش عليكم غير باش قش سناني ما مقاديش، ندير ديبرسيون انا غير قش سناني ما مقاديش، ما عنديش مشكله نكركر ونوريكم سنان دروج وصفيفرين ومخزين كي خلات اختنا وكلشي غادي على خير، ما عنديش مشكل. لا لا عندهم الراقد ياسمين، ماشي حاملين 3 شهور، عندهم الراقد هادي 9 سنين وما حاملين. اختي غلامور كل سيمانه كيتحل في قنت. انا غادي ندير لاكول مداب. Merci Estelle, merci. Alors j'attends un peu que ça sèche ici. Après je vais mettre un peu de brin تحت عينيا. Exactement تحت ما غادي يتحكم ليا في ضحكتي. I waited like your eyes color beautiful. فاطمة حبيبة these are lenses not my real eyes. ما عنديش مشكل دخلنا لكم بالله كون كنت انا شي وحده معقده في راسها واللي نهار ما طلق واقفه قدام المرايه وكتبغي تقاد هادي وما حاساش ما فرحاناش، واش غادي نطلع انا في اللايف قدام الاف ديال الناس؟ راني بيس. لا ماشي ضروري انا كيعجبوني مع هاد لو لوك هذا باسكو لي ان بو سامبل، جو me suis dit ça pourrait être sympa avec. تعرفي الطيبي الطياب ديالي على قد الحال. لا يوسف قال لك باروكه، راه قلنا لك اليوم راه كتشوف خباري بانني مزيوده باروكه باروكه كتنوض ليا من راسي. Alors le plus grand cadeau de la vie est de savoir combien il est important, magnifiquement scintillant, et avoir un charisme pour faire les amis, les aimer, rencontrer pour alors là اطلع لللايف نقد I'm a thief and I want to steal your beautiful eyes. Are you gonna steal غير my lenses? These are not my eyes. ميرسي ليلى حبيبه. شو البنات نقولوا نقدروا نهضروا على اي حاجه، نهضر على البنات والدراري. تقدر تهضر كاين الناس اللي انا بيرسونيلمون ما كيعجبنيش نهضر في لي تري فيزيك د بنادم، مش وحده نقول لاني في كبير سنطيحتك كبيره دو ان باسكو ماشي هي اللي اختارت، دو سي كو شاكان الي ديفيرون، راه ماشي كلنا غادي نكونوا جونغ بارفي. هذه من ناحيه. من ناحيه اخرى الا كنتي كاع من النوع اللي كيبغي كريتيكي بنادم في الفيزيك ديالو ساشون كي لا با ديسيدي، تقدر تكريتيكي اللي بغيتي الا الضحكه، باسكو الضحكه سي با ان تروك سي با ان تروك بحال لي زوطر. الضحكه سي اون مانيفيستاسيون ديال اون ايموشن، ديال اون غيتي، ديال دو بونور. ملي كتقول لواحد ما تضحكش بحال كتقول له لا ما بغيتكش تكون فرحان في حياتك. هادشي شنو باش توصل بك اش غادي نقول لك، توصل بك مرحله انك ما تبغيش بنادم يكون فرحان وكيضحك، راه خايبه بزاف.
راه فريمون خايبه بزاف عباد الله. تحكي عربي ولا مغربي؟ والله فكرتك فرنسيه. لا كنهضر بالمغربيه. عرفتي شنو هي البنادم كتكريتيكي على واحد الحاجه اللي كيعبر بها على الفرح ديالو، بحال كتقول له لا ما تبينش الفرحه ديالك، خسر وجهك وغير باش انايا ما نشوفش سنانك. عباد الله بقاو المره الجايه قبل منين تكتب ان كومونتير فكر شويه قبل ما تسميتو، ولا انت الا بانت لك شي حاجه ناقصه امسح احسن. بس افتخري بلغتك العربيه وليس الفرنسيه. واو. عايشه في الخارج. حبيبه بشرى انا تعلمت اللغه ديالي ب4 في المغرب، تعلمت الفرنسي وتعلمت الانجلي وتعلمت الالمانيه في المغرب، جيت لهنايا لسويسرا معلمه اللغات، يعني غير ما بغاش يتعلم. عندي لاسيرن كحلين. ديري كوريكتور اورانج قبل ما ديري سميتو لونتي سيرن ديالك. ميرسي دنيا. فاتختي ما عندي ما نوريك في التريكو، عندي التريكو عاوز شويه النهار غادي نركب الشفيرات فيما نقلب على النتاف نركبهم غير بيدي. كازاويه غزلان لا رباطيه كتدرق ليطاج. عرفتي ليطاج ما تبقاوش ديروا ان تروك كي كوفر بزاف بارتو، شدي شويه د الكونسيلر لونتيسير ديري غير ليطاج اللي بغيتي تغطيهم. لا ميم شوز لوطر كوتي. صبروا عليا. امازيغيه والو لا جي با يو سيت شانس لا. Normalement. Choose one of languages why you use. حمادي كمال because I don't have a script. ما عنديش سكريبت قدامي متبعاه وجونغ بي براود. يا ودي بي براود يلاه قلنا لكم ما تعافروش مع اللغه ما كتعرفوش ليها توا بي براود. انا ماشي حاطه قدامي سكريبت كنتبعوا ديك اللعبه دي فتيات اللي ما جيت نقدم لكم هاني نقرا لكم داكشي روبوتيك. موا جو سوي كيلكان دو تري سبونطاني كنهضر عاديه بحال جالسه مع بنادم قدامي، يعني الا خرجت ليا كلمه بالفرنسي كلمه بالعربيه انا بحال هكاك تقبلها ما تقبلهاش. انا قلت لكم الواحد انا كنقول لكم فهمتي جوست سوي سبونطاني، اللي غادي يهضر بالفرنسي ما يهضرش باش يبان او مون ديو سي كوا سو نيفو جو سوي كلاس. جو تروف سا تري كون. لا احمد اخويا انت اللي طلع دير لنا الطبخ ما عنديش مشكل انايا، انت فظيعه قوي. ميرسي merci pour le live, j'ai appris avec toi beaucoup de choses. Ça me fait plaisir d'entendre ça. عرفتي الكولا صباعي ولاو حالتهم حاله بالكولا كل توسخت. je vais essuyer un peu باش لصقتي لي فوسيل بلا كول ديال ريفلون، لا كول كحله. جهنم في انتظاري ان شاء الله. لطفي مجمره اللي تحرقني تحرقك انت داخل تفرج في متبرجه. يلا هز مجمراتك وزيد. لا خدميه بالبيوتي بلاندر عاد ديري لونتي سيرن. Choupi, j'ai toujours l'option de parler genre en personne. Autre chose, parfois de tous les deux. Wallah. Merci Habiba, merci. ما ديريش الكونتورينغ نجمه ما بغيتيش وجهك يبان ضعيف.
زين زين الافعال ويلي والافعال شحال زينين زين كيتقطر. ما نسوقيش البصر راه ما عنده ما يدير وياه. ديال الايلاينر عافاك نايس ميك اب. الايلاينر درت ديال سيفورا جاست ريغولار وان ديال سيفورا ولكن ما درتوش هنايا. هنا راه اتس اي شادو اتس نوت ايلاينر. غادي ناخذ هاد لو بيتي بانسو هذا غادي ندير شويه ديال مارون تحت عيني. ميرسي ميرسي. الو غادي نعاود ناخذ هادي ديال تو فيست. غادي ناخذ هاد لو مارون هذا غادي نديرو تحت عيني. ميرسي صوفيا ميرسي. Je vais commencer avec le brun. Mon bête, je vais le dégrader avec un peu de noir. فوالا دابا غادي ناخذ شويه د الكحل من لاباليت ديال ميكاب. شي حاجه تغطي الحبوب. قلت لكم تبقاو تشدوا لونتيسير وتغطيو بهم غير البلايص. الا كانت عندك حبوبه حمراء ديري لها الكوريكتور في الخضر. الخضر كيحيد الحموريه. You look so freaking fake and dumb. I am fake. I am dumb. Are you like Alati Jalil, when you say this, are you making me less fake? Are you like teaching me something or some way to be less dumb? Dude, the dumb one is the one who comes to a life of somebody that he doesn't even know and says some dumb shit like you just said. Du bist hübsch. Dankeschön. Tu es très belle. Est-ce que c'est le sac sans lentilles? Mais j'ai pas compris. بلاتي نديرو شويه الكحل تحت العينين باسكو ما كيعجبنيش نكحل عينيا. فات كيجي زوين ولكن كيصغر العينين الكحل. فوالا درتيه لداخل العين. فوالا. Ich mag deine Augen. Diese sind Linsen, nicht meine Augen. Pourquoi tu bloques pas les gens? Souad, c'est presque impossible de le faire en étant toute seule. Puis de toute façon, ça m'importe peu. C'est pas quelque chose de genre de tellement grave. Merci Nina, merci. Du sprichst viele Sprachen, cool. Aber nur Schweizerdeutsch. هو المشكل. كيفاش؟ لا تمشي نحل الباب. دقيقة. دقيقة. كلشي طاح السكادو. رابط الحفله. الوغ طول الحواجب، لا طول الحواجب عنده علاقه مع العين. نو ستيفيني ميرسي نجوى. الوغ غادي ندير شويه د الماسكارا. فين هي الماسكارا؟ لا هذه سي السيرام. هذه الماسكارا ديال تحت العينين وماسكارا ديال فوق العينين. Wesh, tu crois les gens qui te disent qui étaient belles, ils sont sérieux? De toute façon, qu'on me dise que je sois belle ou moche, c'est pas un truc de... La page, elle s'appelle pas Dita Rizlan qu'elle est belle. Ma page, c'est un truc où je partage ma passion qui est le maquillage. Alors le maquillage, c'est pas censé toujours être beau. Des fois, le maquillage, ça fait passer un message aussi. Et puis des fois, c'est une façon de s'exprimer tout simplement. C'est pas forcément un truc pour que tu plaises à tel ou tel. Je ne fais pas ça pour plaire aux gens ou pour qu'on me dise que je suis belle. Si on me le dit, c'est très très gentil, je dis merci. Mais sinon,
c'est pas mon but dans la vie. J'ai pas besoin de la validation des autres. J'ai pas besoin qu'on me le dise. Je suis très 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 bien avec moi-même. J'ai pas de soucis. Donc les gens ils se prennent un peu trop la tête. بنادم واحد مع راسو معصب على ودي alors que انا ما نديروا مسخره. خلينا نديروا مسخره ولينا كنهضروا بزاف. ياسمينة حبيبه ربي يخلي لي رباتك وعارفه تربيك. ربي يخلي هذه اللي علمتك تهضري وعلمتك تهضري بالحلاوه اللسان وعلمتك تهضري مع البنادم اللي ما كتعرفيش بهضره بحال هكا. ربي يخليها لك. كنتمنى النهار اللي كان عندك وليدات تحاولي تبدلي من هذا الشيء وما تربيهمش على هذا الشيء. حشومه تكون عندك بنيته صغيره تقرا ماماها هذا الشيء كتكتب ماماها كومونتير على شي وحده ما كتعرفهاش. كنقول حشومه والله اعلم. ميرسي سميره حبيبه. جيسبر جوست واحد النهار اللي غادي تكون عندك بنيته ما تجلساش قدام كنتي هزه التليفون وتشوف ماماها كتكتب هذا الشيء على ناس ما كتعرفهمش. فريمون ما نبغيهاش لك لان طون انفون يميريتري ميو كو سا. ما زعفت شفاتي ولا ما زعفت. كنهضر معاها من نيتي فريمون من قلبي كنهضر معاها. بتاتخ بالنسبه ليها سي ترو طار. الحقد ديجا تعشش عندها. مي j'espère que les générations à venir ما يكونوش بحال هكا. ميرسي فدوى. ميرسي يونس. وي هذا مريا راه غير بحال قلتي غير ايلاينر ودرت له شويه ان بو ديغرادي. كانيس حاولي نصرانيه انتي. لا مغربيه. ميرسي اميره حبيبه. بلو المروكيه. ميرسي حبيبه نادين. ميرسي. الو غادي ندير شي هاد الماسكارا لتحت. هادي ماسكارا ديال اكسبري ديال الشوار التحتانيين من برونكس. Merci Bouchra. Alors pour le rouge à lèvres, ma bouche ندير شي حاجة معيقة. À comprendre pourquoi cette méchanceté. Je sais pas non plus Marie, Samira, je ne sais pas. Merci Fatima حبيبة. يا هاد لا فيديو من الاول راه مريم كندير الفيديو الاولانيه وتقطع ليا مي بوستيتها. انا الا كان وجهك ضعيف ما ديريش الكونتورينغ. ميرسي سلوى. الحجبان غادي نقدم تاتواج. ميرسي فير ديتر مامون. ميرسي مونا. ميرسي. بون البنات غادي نبقى نقرا لي كومونتير. خلاني بعدا ندير غا ان روج ا ليف. غادي ندير ان تروك نود هذا ديال ماتمي بيرثداي سوت. ما تجاوبيش شي حاجه. لا راه ماشي كيسيون باسكو الكومونتير راه ما تقدريش. انايا جو لي اون طون ريال ما نقدرش نعرف شنو كاين وانا مازال ما قريتوش. فهمتوني؟ ما كاين مشكل.
نورمالمون بركه. نديرو شويه ديال السبراي. الكحل واش كديري ان كريون دي فوا كيكونوا دي الرجي، داكشي علاش كيسيل. انا عندي دي كريون اللي كيسيلوا لي العينين دوطخ لا. صابرينا حبيبه الخاص دايره بوغ الشراكات، ما دايراش بوغ لي كيسيون ديال سميتو ديال لي كونساي. We got the foundation for medium coverage. Medium coverage كتجيني ديال the one from Too Faced. Born This Way is not like too much covering. It's medium to full, I think. But you could layer it if you want more like full coverage. But it's really good, and it doesn't look cakey. This one is supposed to be super coverage, but I think I don't see the coverage because it's exactly my shade. That's why. Merci Aïcha. خلينا نديرو بشت بشت. في دي بيان. سبراي كيقشر ليا الوجه. هنا سبراي اللي كديري باش كيقشر لك الوجه. ميرسي البنات اللي اول مره كيدخلوا اللايف، ما تنساوش ديروا ابوني لاباج غيزي بيوتي، كتكتب جي اش اي زد اي بي او اي يو تي واي و اكتيفيو لي نوتيفيكاسيون باش المره الجايه نكون دايره اللايف يطلع لكم نوتيفيكاسيون. شي بدا كينشف ولا مازال؟ Est-ce que les palettes de marque Nude sont bien? Nude, je connais pas. Jaubini, شنو هادوني؟ Quoi, tu mets toujours un fixateur là dans ton make-up après Dunia, parce qu'au fait le maquillage c'est pas que quand tu mets le fixateur c'est pas que pour fixer, parce que vu que tu mets un truc liquide et une poudre dessus, si tu en fait le fixateur il fusionne les deux produits. Sinon même les photos que tu ben un peu cakey. C'est même pas que question de pas longtemps. C'est une question aussi parce que des fois tu mets pas forcément direct la poudre sur ton fond de teint liquide, ce qui fait que les deux produits fusionnent pas directement. Donc quand tu mets le fixateur, quand même ça on voit moins la couche poudre sur ton visage en fait. What type of sort did you use? ما فهمتكش بشرى. ميرسي سلوى. ناري حافظة جاد. حيدو هاد الفلايل سميتو مارك. بتاتخ ما جاش معاك هذاك غلامور، بتاتخ هذاك ما جاش معاك. شنو ندير؟ انتفاخ تحت العين، جو سي با. مال نيفك جهه صغيره وجهه كبيره. سير سول سيدي ربي اللي خلقني وسول وقول لي علاش سيدي ربي عطيتيها النيف عوج. اوكي المغاربه كاع شينين من الجزائريين زوينين عليكم، الجمال طبيعي ماشي كيما انت بالمكياج. ممكن، علاش لا. درت سبراي ديال نيكس. حبيبه عيني كيحمروا ملي كندير المكياج، واخا نبدل شنو المشكل؟ لوطخ عندك شي اليرجي من شي برودوي كيكون في المكياج سي سور، ولا مثبت هذاك Si Yasmine, je l'ai fait, c'est juste que c'est très léger, je voulais pas faire très exagéré. خاصك ديري gommage à Rizlan. Transpiration خاصك طبيب. ما جاوبتينيش امان كريم اساس تتعمل مع العلم. شي فاطمه دابا الكومونتير طويل بزاف. درت ديال سيفورا اليوم. حفيظه تاع هدى بيوتي عندي باليطه ديالها وصافي. ميرسي موناليتا. ميرسي زينب. نو بروبليم ابوشا. الله يحرقك ربي في الدنيا ويزيدك في الاخره.
لطفي اش غادي نقول لك؟ انت راه محروق، انت راه محروق في الدنيا قبل ما يطلع لك الاخير. اش غادي نقول لك؟ حاضيني انا نتعلم. هذا سامبل، الماكياج اليوم فريمون ساهل بزاف، غير ما بغيتوش. غيزي زوينه ويز ميك اب. ميرسي حبيبه شاديه، ميرسي عمر. دابا مثلا حمزه اللي كتكتب داكشي غادي يقول لك القطه ديالي شدات التليفون وكتبت داكشي. Coucou ma belle, vous êtes magnifique. Le fond de teint, c'est celui de Sephora, le 10 heures sans huile. Puis j'ai utilisé la palette de Shade and Light pour mes poudres. Merci. ديال Morphe les pinceaux ديال مرخص. Merci Mélanie. Fond de teint ديال Sephora. هسا قبل المكياج تنوضي توضاي، ذكري اللي خلقك. واختي انت اللي داخله كتفرجي فيا، سيري توضاي انت الاولى. لا حبيبه ماشي دوريجين، ايميتاسيون. Tu vas essayer les gloss Huda Beauty, c'est vrai. J'ai pas essayé. Je trouve que les produits Huda Beauty, les prix sont exagérés, très franchement. Merci Choupi. قلت لك les pinceaux ديال Morphe. Merci Sarah. شنو هو الحل وجه اللي يعرق برشا؟ خاصو كريماتيفيونت. ديري الكونسيلر باش تغطي شويه الزغيبات اللي تحت حجبانك. شنو درتي للسنان؟ ريزلان تبارك الله عليك بنت ريزيدونس صباح. جو مي سوفيان دو توا تو توت بل. ميرسي بدر، ميرسي. اي واحد كيقلقني الحمد لله. ايوا عارفه تقرب بيا داخله تفرجي فيا. ترو بي ما شيري بلوس بيرسون كولتيفي. ميرسي بوكو. pas beaucoup d'espace, il faut les pinceaux qui sont un peu plus petits. Merci fière d'être maman. Là ديال Sephora اليوم. Alors je vous adore, restez comme vous êtes. Merci Sultana, c'est super gentil حبيبه. ميرسي اسماء حبيبه، ربي يخليك. مرحبا بدر دالجيري. عافاك. مورفي براشز من لو سيت لهنا كاين واحد المغازان كيبيعهم. سي شير مي تو بو اشتي دي برودوي. وي مي جو ne sais pas, je vais pas acheter n'importe quoi عاوتاني. لي سيل من علي اكسبريس. بغيت يبان سمين شويه. ما ديريش الكونتورينغ كضعف الوجه. حبيت نشوفك سان لونتي حبيبه. ناخذ دي دوطخ لونتي لي سان كولور وندير سميتو. ربي يخليك ميلاني. ميرسي. Je te trouve trop gentille, trop belle ainsi qu'une très forte. Merci Loubna. Tes cheveux qui m'intéressent, tu mets quelque chose en particulier? Pas vraiment. En fait, je vous البنات اللي شافوا live في الجروب. Aujourd'hui ce que j'ai fait, j'ai lavé mes cheveux. ما كنمشطهمش وهما فازقين، ما كنمشطهمش سو لادوش. شعري عمري ما كنمشطو سو لادوش، كنغسلو مزيان. كنخرج من لادوش كندير عندي ان سبراي ديال شفارتسكوف غليسكور، كنديرو على لي بوينت ديالي ولا شويه ديال الزيت ارغان. لي بوينت كنفكو خرجت به فازق. راه قبيله درت اللايف في الجروب راه كان شعري فازق وخليته ينشف بوحدو تنشف كيما بغا وصافي. راه مازال ما صاوبتو ما حتى شي حاجه، خرجت به فازق. داكشي علاش راه كله كاع معوج. الاعمال اللي غادي تقدمي فيها قبرك. الاعمال اللي غادي نقدمها في قبري، شحال من واحد مرتو ما كرهاش ديها في راسها، وهي تاي ما كرهاش ديها في راسها، ما كتعرفش، وكان عندهم دي بروبليم في الزواج ديالهم. تعلمت شويه، تعلمت دير ماكياجيتو بيتر كو الا اميليوري لي رابور ديالها مع راجلها. شحال من حاجه، ولا شحال من حتى تقدر تكون طايح عليها الضيم، دخلات لقاتني ضحكه ناشطه عجبني الحال، كانت مطلع عليها الدم، دخلت شافتني ضحكت انايا تاهي ضحكت، او مو عطيتها ان تو بتي بو دو بونور في نهارها. بور ما سي سكي دو بلوس امبورطون. اما بالنسبه ليا انك تدخل لايف ديال شي واحد ما كتعرفوش تطيح عليه الهضره، سي انكور بير. من امازون حنا ما عندناش مورفي في لي ماغازان. جو كرو بوسيبل. انا عندي ان سول ماغازان هنا كيجيبهم بزاف. راه قلت لكم الاوتو فوكس هو غادي يرجع عادي. مابغاش يرجع عادي، والله ما بغا يرجع عادي. عقابي من الله يا ويلي وحدي.
اللي قالك جزائريين شابين عليكم، حنا نبغيو خوتنا من المغرب. يا ودي هادوك كيجيو باقي كيبانلهم قضيه كالم بزاف، كيبغيو ينوضوا الصداع. ميرسي حبيبه اولادي ميرسي. سيتي كوا ماسكارا اللي استعملتي؟ ذا بلاك وان، سميتو ديال برونكس، ماسكارا ديال اللور لاشز ديال برونكس. بشرتي ناشفه، اش من برايمر؟ كاين برايمر ديال البشره ناشفين. ميرسي ميرسي رحيمه. غيتزح معايا في قبري. غيزو I wrote 2 messages. pretty حبيبه راه I'm trying, I'm really trying. هذا ديال سيفورا لي فون دو تان سيفورا والله ما غاليينش، رخاصهم مزيانين. وي جو فالو لاسي دنيا. ميرسي. تا انا نسى وجدي راه ماما وجديه en direct vraiment ولا 10 secondes plus tard جاوبي vraiment tu me plais. ما فهمتش واش دايره التجميل؟ لا حبيبه ما دايراش. دخلوا سوق راسكم نلقاهم في امازون ان شاء الله. سورمون سود تحت عيوني. مشكله. ميرسي حسنه ميرسي ريتشي. الناس كيهضروا على جدنا واش واه معناتهم لومباساد عندهم. ميرسي صابرينا حبيبه. انا طالع من قبيله وانا ساكنه ما يجوش هاد الجهنم. مشيو شدوا لافات ديال الرقيشه. واه انتي تشوفي son maquillage tu es une poubelle. je suis belle comme la poubelle. oh my god. يحيى جاي يتفرج في لا بوبيل. الشعب الخنز غادي يبقى في الخنز، هذه حاجه باينه. واش كديري غير لورانج ولا كديري فوق من لونتيسيرن؟ راه خديري لورانج وفوق من لونتيسيرن. راه كان تحرقوا هنا. رجعي ليا من فضلك. شنو سوسو؟ وخليه شيخ. قلت لكم لي هنا صغار خاصه لي بانسو صغار. عافاك انا كنستعمل ماكس دو فيكس. بغيت نري هادشي الكومونتير الطوال راه ما يمكنش. فاونديشن ولا سيفورا ديال تو فيس شويه خفيف على ديال سيفورا. شفتوها ما دابا طلعوا لي بزاف لي كومونتير ما قدرتش نقرا. pour la peau sèche c'est ultra HD ديال ميك اب forever. هذاك اللي كل ثانيه حط بسم الله الرحمن الرحيم. خليتيني راك عيقتي الزمر. نضال سي سي ابليكي كوريكتومون ما عندك مناش تخاف. ميرسي حبيبه. نستعملها يوميا باش تنصحيني. جو نسي با عينيا ديكاري وياه غزاله زينه. ميرسي حبيبه. اونتي سيرن كندير ديال كاموفلاج ديال اسونس بور لانستون. راه كنقرا اون طون ريال راه ما يمكنش ننقص شي حاجه. اسود لو نوار كيجي معاه اي حاجه. tu peux te permettre tout ce que tu veux. مور برايمر فوق العينين ما كديري والو. يا كندير لونتي سيرن. ميرسي سمسومه. ماشي لورانج لا خاصك اورانج. لو روج سي ترو اغريسيف. بيكا ما جربتوش. كوكو سهام montre le mangue quand je te regarde. ميرسي شوبي حبيبه. ميرسي لطيفه. دايره ديال سيفورا الفون دو طون وجديه حره. البشره ديالي حساسه وجافه. بالنسبه للجافه راه سي تري كومبليكي بور موا. ها هو كومونتير طويل عاوتاني ناريه سميره. chérie répond à certains qui sont limités par être humaniste et plus noble que d'être d'un religionnaire qui n'a aucun lien avec les principes de sa religion. Bah oui, c'est clair, ça c'est clair. حتى انا وجديه في خاطر ناس وجده. السعيديه البنات نديرو شي ميتينغ في السعيديه. ميرسي ياسمينه حبيبه. وياه واحد طالع واحد هابط وعينيه مزاقلين. مصطفى بغا ديري الغوكاليبراج. شعري ما بغيتش نقطعو. هادي عامين ما قطعتوش مخليه. ما بين لا مارك ديال لي لونتي لا كولور
pour la dernière fois. Les lentilles sont chez Solotica, la couleur c'est cristal. Oui, oui, je vais le laisser aussi. العناية بشرة المكياج بشرتي عادية. ما عرفتش. You put concealer first or foundation first? Normally foundation first. درت ديال سيفورا, le fond de teint de Sephora. ديال ce soir, le rouge à lèvres c'est chez Sleek Matte Me, la couleur c'est Birthday Suit. يبين الوجه دائري. الكونتورينغ خاصك تقاديه دون بون مانيير وصافي. صافي نتلاقاو السعيدية. تقدري تقولي لي شي مارك ديال بحال ديال سيفورا في هولندا؟ ما عرفتش. Excusez-moi. Really, is that a fact? I don't know what you're talking about. Je suis fausse brune. Quelle couleur de teinture de cheveux tu me conseilles? Mais ça dépend de ton teint aussi. Suit small eyes. You can't go too complicated. That's the thing, because you don't have space. Lashes, قولوا لي كندير lashes ديال غيفلون كحله. Je regarde toujours tes photos. Merci حبيبه, merci. واش كونتورين كيبين الوجه ضعيف؟ وي نورمالمون كونتورين كيصغر في البلاصه غادي تحط فيها حاجه فونسي كتصغر، حتى اللي كديري فيها ان تروك كلير كتكبر. ضعيف بغيت نصبغو اول مره انا كولوراسيون. ما ديكولوريش، ما ديريش حاجه كلير باسكو غادي يزيد يحرق لك شعرك وغادا تولي كي القرده. انا شامبونزي شخصيا. غوريلا كتهضر معاك، حاوله فاش كتخرجي عينك وانا حاوله. انوار نطاسيهم مارون فونسي. لا خاصك فونسي بزاف ولكن ما يكونش كحل كحل. J'aimerais te voir au naturel pour voir ce que ça donne. Je commence toujours. انا شو نقول واحد الحاجه، je vais faire une petite pause. تقدر تقول اي وحده هاد الهضره هادي وتقلق. انا الانسانه من لي راغد الناس اللي كتطلع في اللايف قدام 6000 7000 8000 9000 واحد بلا ماكياج. باش كندير الماكياج؟ يعني داك القضيه ديال طلعي بلا ماكياج نشوفوك حامضه. ميرسي سناء حبيبه. سير شي وحده اللي كتمشي دير الماكياج وطلع لكم في اللايف باش تبعصص وتعوج عليكم وتقول لكم او مون ديو سي كوا سا، تقدر تجرحها بديك الهضره هذيك. ولكن تجي عند وحده اللي كتبان قدام ديفون دي ميليي دو جون اون تران دو ميتر دو ماكياج، زعما كراش ميت. اش من لون يواتيني السمر كيجيو معاهم لي كولور جور لي كولور ان بو بلوس comment نقول لك un peu plus flashy. Tu peux être plus haut que ton cul si le direct c'est pour des conneries. Écoute, pourtant c'est toi qui es là en train de me regarder, t'as même pris le temps de ta vie pour commenter. Alors si je peux être plus haut que mon cul, autant pour moi. T'as un joli sourire, mon Dieu, ne leur écoute. Non mais ça me dérange pas du tout Mélanie, je te jure. merci شمسي. ميرسي. زوري الجزائر صافي نبقى فين تبيتوني عندكم البنات، نجي عندكم الجزائر. عندي عينيا زرق وحبيت نصبغ شعري بالنوار. كيجي زوين اللي عينيهم زرق اون برون كيجيو زوينين. جو تروف سي بلو جولي كو بلوند. جديه حره منوره. ميرسي حبيبه. خاصك لي برودوي اللي كيكونوا ديال البشره الناشفه وصافي. Merci Amine. Va rentrer chez toi et changer les paroles toujours. Faudrait parler pour des conneries. Pas de prière s'il te plaît, j'ai rien compris. اسمح لي ما بال مي قولهم يدير حتى ميك اب ديالهم ما فهمتش. My eyes are small, how can I make them big? Do not line them with black. Black makes them look inside in the water like it makes them look so much smaller. وانتي راكي دايره المكياج ولا لا؟ ويلي ما دايرش قطره المكياج في وجهي ناتوريل.
الشفر ديال بصح الحجبان بحال هكا واحد الايلاينر ماشي ما مرسومش ناتوريل طبيعيه. C'est plein de traitements pour les cheveux gras. J'ai les cheveux très gras moi aussi, mais كندير لهم j'évite de les laver tous les jours, كندير لهم الشامبوان سيك. بيبي هذا المكياج صح يعني الصغار وي باسكو ما دايرش الكحل لداخل. ميرسي سناء حبيبه ميرسي. وانا ندافع عليك ما قريتي لي حتى كومونتير. لونا حبيبه اول واحد هو طلع لي هذا راه عندي عوينات جوج اللي خدامين ما عندي حتى شي ايديا علاش عاد الدراري الصغار. ميرسي انا حبيبه مرحبا ميرسي ميلاني سي جانتي. ويه يا صبايا يا شباب تيرا هادي كلها بيس ديتاشي كلشي ديال بالعاني كلها غصباغه راه كنصبغ وجهي كيولي سميتي عب عالي كنوي نقول لك تشريح. فين هو المشكل؟ البشره الدهنيه جربي ديال بيور ريتشوال ديال إلينا روبينشتاين. كل ريزو جديه كوم موا مي اون نا با لي ميم اكسون. انا لا باسكو كبرت في الرباط داكشي علاش. ميرسي اسماء ميرسي. Should I line them with white? Not white. White is gonna be too harsh. It looks too fake. Try to find a color that's off-white. That's better. Hello, how are you? I'm good. دايره لي لونتي اياه قلتلك زوجي كوسميتيك. زوجي بكوسميتيك ما فهمتش. كونوا امي لا ما دايرش هادشي بور لي زاميتي. سيري فين تجمعي كوزينه بنت ماكدو. والله الا يلا كنت في ماكدو عرقت عاد جدت لكم اللايف من قبيله وانا غير نقرا مي فريمون ضحكتيني. ميرسي مريم حبيبه. وياه كيتقطر كيتقطر. ما جايش نوريك جمالي ام محمد. سيري ديها في محمد ام محمد راه حشومه تكون سميتك فيها ام وكتقول لي هاد الهضره راه عيب وعار. انسانه اللي تربي المجتمع ديال لو فيوتور كتقول هاد الهضره راه حشومه. ومن بعد كتجي تقول مال البلاد داير بحال هكا راه علاش الامهات عندنا دايرين بحال هكا علاش البلاد مشات في الكلام الفاحش. شنو السر ديال لا كونفيونس اللي عندك باش تطلعي في لايف سون ماكياج دو توت فاصون تي ترو بيل. فاطمه الزهر حبيبه سي كو جي اكسبتي لو فيت كو تزاديت كما تزاديت يعني بنادم ما عجبوش داكشي اللي فيا مشكل ديالو هذاك زعما داك بنادم عجبتو ولا ما عجبتوش ما غادي يزيد حتى شي حاجه فهمتيني. نقدر كاع ما نعجبوش ويجيو بزاف يتفرجوا في الله حقاش ما عجبتهمش ولكن انا كيطلعوا عندي لي فيو يعني الربح كاين ما عنديش مشكل. عندك الشكل تاع الشيطان عندكم الجمال شخصيا شاف الشيطان كيلعب معاهم كيلعب مع الشيطان الروندا كل ليله دونك عارفوا علاش كيدير الشيطان دونك داكشي علاش جيتو كنشبه ليه. سافا ياسمين ان بيل في ما شاء الله عليك. ميرسي فاطمه بوشامه ميرسي فاطمه يعطي العافيه. وهلا بالزين المغربي لا مغربي بس تري ريسبكتيف. جو te remercie pour ce live ça se voit que tu es ميرسي نانو الله يخليك. نصحني فون دو تان يجي مع البشره الجافه. المشكله ما عنديش دي زانفو على البشره الجافه راه ما بغيتش نقول لكم نيمبورط كوا حيت كاين شي ما وي اش غادي دير معاهم مجدولين. سالي مادموزيل واخا نسولك اخر مره فكرتي تنتحري فيها بلاتي اسمع اخر مره فكرتي نطحري فيها امتى؟ جاوبيني دابا شنو هاد الهضره هادي. لو كيجي يهضر لك على سيره زعما وقتاش باغا تنطحري ومن بعد يجي يقول لك ستري راسك والدين وهادي واش من نيتكم مع عباد الله. دابا تخيلوا معايا مازال انا هانيه انا فريمون هانيه متهانياتهم. قولوا لي نطحري حتى الغدا في الصباح خاصنا نقصي ورا ننقز لكم فوق الطروطور ما كاين مشكل. ولكن تخيل معايا دخل لايف ديال شي وحده اللي ديجا عندها مشاكل نفسيه
ديجا عندها الي فراجيل، يعني ما عندهاش الثقه في راسها، ودخلات دير لايف بوتيتر ال فولي رونفورسي سان كونفيونس ان ال ميم، دخلات كتقول بوتيتر غادي ندخل ونهضر مع الناس غادي نحس براسي مزيان، حياتها ما مزياناش، مشاكل في الدار هادي دخلات الي ديجا لو بود حياتها، غتدخل انت كانسان تقول ليها وقتاش باغا تنتحري، الغد ليه وصلت لك خبر بان ديك السيده انتحرات، بالليل غادي تقدر تحط راسك على المخده وتنعس، الا قد سمعتي هاد الهضره هادي ونعستي ترونكيل شويه بسيكوبات، خاصك تدخل سميتو لشي سباط الحماق يسدو عليك، لان من هادي تنوض تقطع في الناس وتقتل فيهم، سي لا ميم شوز. جو غيزو جو. كوكو بنادم، ما كاين مشكل، نقدر نعجبهم نقدر ما نعجبهمش. Quel anti-cerne je dois choisir pour cacher mes cernes, peau ni trop mate ni trop blonde, mais sans utiliser un fond de teint. Alors essaye d'y aller LA Girl parce que la texture elle est pas très épaisse. Merci عماري. لا انا ما نقولوش تنتحر انت، ما نقولوش تنتحر انت، ما عمري ما تجي تخرج من فمي. I swear these people have a lack of confidence. ويه نديرو meeting في Paris. Mais je vous ai dit le bled pour les... Faut que je fasse mes recherches pour la peau sèche parce que j'ai pas trop d'idées. Merci Farachat Al-Ahlam. تحية من وجدة. Merci Bombo, merci. You are so beautiful, merci. بنادم والله حتى كيهضر ما عارف راسو واش كيقول، غادي مدرم. Message 6 fois, mais je te jure tu l'as pas encore lu. Prêtez ma chérie, si ça ne m'arrive pas dans les commentaires, je peux pas lire. بيبان لي بغا يقول شي حاجه ويه، ولكن راه النيفو طاح بزاف، فاش بغا يقول لك يهضر لك على الانتحار. Améliorer la patience, à mettre tous les délais, des maquillages qui changent totalement les traits de visage. Mais j'ai fait quelques essais de trucs un peu stage make-up, et là, دخلتي la page, راه غادي يبانوا لك. Peut pas plaire à tout le monde, laisse tomber. Non, c'est pas une question de plaire ou de ne pas plaire, mais quand on te parle d'aller te suicider, c'est pas une question de plaire ou de pas plaire. Ça, c'est psychopathique, c'est tout. Magnifique. Maquillage, merci, merci. مرحبا بناس الجيري. عليك تبارك الله عليك. ميرسي مجدولينا حبيبه. ميرسي. وقيلا كملتوا الاسئله ما بقاش لي كيسيون، قلت لكم البنات لي كيسيون بور لا بو سيش ما نقدرش نقول لكم. لا سول شوز اللي كنعرف كو لو فون دو تان ديال ميك اب فور ايفر الالترا اتش دي ماشي جونغ الي بور لا بو نورمال، ماشي ما كيزيدش وما كينشفش. ميرسي رشيده حبيبه. الوصفات البنات راكم عارفين ان انا ضد الوصفات توكو، انا ضد الوصفات، كنقرا كلشي. سيري ديري الحجاب، اوكي عطوني الدره، عطوني لي زار، قالوا لي ديري الحجاب عطوني لي زار. لا لا. I'm looking forward for hearing from you. I have to. ما فهمت والو. انا كنسول ما كتجاوبينيش. لونا حبيبه راه جاسي دو تو لير. مزوين من غير الانتحار. ويه درتي ديال هالوين سي ميرفيو. ميرسي فاطمه الزهراء. من هاد ما فهمتش. ميرسي شوبي ميرسي. تعالي نتزوج. سيري تنعسي ما بغيتش. Il y a toujours une facture à payer quand on est belle. Quand on reçoit votre facture, c'est un mauvais commentaire. Oui, non, mais ça me dérange pas tant que ça. Croyez-moi, wallah, ça me dérange pas tant que ça. C'est juste que je كيما قلت لكم انا pour moi ديك الهضره ديال الانتحار ça me fait rien. يقدر يصيفط ليا كاع تصويره فيها هاكي ديري تنطاحري، سيري نقزي من هادي وعطيني لا دريسه ويقول لي ما غادي ليا والو. ما كنهضرش عليا انا، كنهضر نفس الانسان يهضر مع شي واحد اللي كي ان بو فراجيل. هذه اللي هي المشكله. انا
هواي. ميرسي سانا، ميرسي. مرحبا بنات تونس، وبلاو معنا بزاف بنات ديال تونس. ça me fait super plaisir. واخا عارفاكم ما كتفهموش دائما سكو جو دي، مي جيساي فريمون واخا عارفه عندي العربيه ولكن كاين مشكل. صباغ شعر كياب نوار بلو لا غام بريونس ديال شوارتسكاف. راه قلت لكم تشري دوطخ لونتي وديال الشوف مال النيفو طاح. وياه ازاله الشعر الوجه ما كنحيدوش، عطيوها لي زهر. Can I see you through the camera now? What? كنموت اويلي. ميرسي ميلاني، سي سوبر جونتي، ميرسي. ما راكيش تقراي في التعليقات التاوعي، راه عندي جوج عينين راه ما نقدرش نقراها. جيتي غزاله. ميرسي سوسو. لاعبين لعبه الحوت الازرق. خليتها تكمل انت قولي واش زوينه ولا لا، عاد اجي نقول باش نلعب انا. خليك جرب انت الاولاني. والله يقرا المكتوب. ممكن سؤال؟ اوكي merci. Les lentilles Solotica, la couleur c'est cristal. Frangine, je pense que tu fais c'est pour aider les femmes. Allez, c'est monté trop vite. J'ai pas pu le commentaire. The same time at New Year, but I like to do so the first time. The other day, the first time. ما فهمتش. J'ai pas compris. واش هذا جوجل ترانسليت؟ ودي هضروا معنا بالعربيه، مالكم على جوجل ترانسليت؟ راه قلتها لكم قبايله، عربوا. بنادم معذب راسو كاتب بالعربيه وماشي لجوجل ترانسليت، وجا حطها لك بالفرنسي واكل الدق واكل التشقف، ولا يكتب لك بلونغري ديال جوجل سميتو باش يبان لك او مون دو سي كلاس. عباد الله. عطي لونتي سيرن يغطي مزيان. انا كنستعمل ديال اسونس كاموفلاج. ايا صحه. قولي تحيه ناس تلمسن ان دروما. انا قلتها نو صابي اسبانيول. لا ميرسي حنان حبيبه. وما من كاتبي الى ما فهمتش داكشي، ما كنفهمش، ما كانش عنده مضمون، ما عندي علاش نقرا. ميرسي نوال، ميرسي. ما بقاوش اسئله البنات صافي. Where are you from sister? I'm from Morocco. راكي خايبه جوع. غزلان نحب نشوفو لابسه الخمار، جربيه بليز. ماما تفوفر اختي، الا لبست الخمار اش غادي تشوفي؟ ما غتشوفي حتى شي حاجه. شدي التصويره وغطي كلشي، بانوا لك غا عينيا انت شتيني بالخمار، بحال كتقولي بغيتك تغطي باش نشوفك مغطيه، ما تشوفيش فيا. شايطه واعره هادي. مازال الدرا جو بو كومبروندر، جو فو فوار افيك ليستيتيك افيك الدرا فوق، ولكن الخمار صاحبتي راه ما غاديش تشوفيني كاع. خرجي من اللايف انت شتيني بالخمار، غادي يبقى لك داكشي طفي التليفون يبان لك اكرون كحال انت شتيني بالخمار. ديرش من جمال لا قاعد. شنو هم الاساسيات خاص يكونوا عند البنت كوم ديبيوتونت؟ خاصك البرايمر د العينين ديال الوجه، الفون دو تان، لي بودر ديال الوجه، اون باليت ولي بانسو والبيوتي بلاندر. راكي مقلقله. الكاموفلاج مشات ليا النمره، ما بقاش عندي لاصقه فيها. شكون نتيا وشكون نتا؟ عيناتكم مسلين ياك ما مكيف غلا داكشي الكيف خليتو ليكم نتوما. روحي عاوني امك وخدي صوالحك ناري مقهور مسكين. سيغما كاينين في المغرب؟ ما عرفتش واش كاينين في المغرب. ميرسي شوبي ما شيري، ميرسي. سي فري جوجل ترادوسيون راه داير حاله. ميرسي بيليسيما. هو الدره الخمار نورمالمون هي ملي كتغطي كلشي. واش نتي شلحه من اي مدينه في المغرب؟ انا نص ديالي مزابيه، نص ديالي وجديه. bien apprendre comment appliquer l'eyeliner comme le tien. Il y a toujours la vidéo pour ça. Je l'ai posté pour ce look là.
لا انصحك بالانتحار. اجل الانتحار ما يرضي الله. دابا ما يرضي الله هي انا ننتحر؟ طاح عليك الوحي كيقول لك سيدي ربي يقول لك تمشي ننتحر؟ وجه جنيه تخرج لك في الليل. لا يعجبك الحال ما تخرجش لك. راه كنحاول نقرا كلشي باسكو انا ما قريتش كلشي. كيقول لك احقا ما قريتيش الكومونتير ديالي. ايكران تانتي جوتيليز با لي زيكران تانتي. واش بيك مقلقاش؟ روز جولد ولا جديده؟ ما عنديش جديده، عندي غير روز جولد. كيفاش نخبي الحبوب تحت الفون دو طان؟ راه قلت لك كانت الحبوبه حمراء ديري عليها شويه د الخضر كيحيد الحموريه. ماشي بنت لازاري. واحد كي جايين حدا واحد المخبزه واحد الطبيب والله الا مشات لي سميتو بس ملي كنا كنشدو الطاكسي باش نمشيو للدار عند جدي كنا كنقولوا سميت الطبيب. مشات لي واحد سميت الطبيب سان جينيكولوج جو بونس. كاين جينيكولوج هنا وكاين الجهه الاخرى كاين واحد الباتيسري حنا كان عندنا الدار اون فاس. انتي مكلخه ما تبقايش تكلخي معاك الناس. ونخاف نتناقش معاك اسامه تولي ذكي. الفايده من الفيديو نفقسك نركب فيك الطانسيو. قرايش كومونتير تاع ما فهم ما غير راه جيساي دو تو لي راه كاين لي كومونتير ماشي كلهم كيوصلوا ليا. اسئله حبيبه الميساج غير ماشي ديال الاسئله. اما بلاصه فوش دره ما عقلتش على سميت البلاصه. فرنسيه باش بغيتي ندوي معاك ما فهمتش. انا عندي غير روز جولد ما عنديش الاخرى باش نقدر نكومباري لك. كيكبر؟ لا ماشي لابد كيكبر. ميرسي شاهيناز. كيقولي كيفاش ندير باش نولي اون كوبل صعيبه شويه. Fit me or MAC makeup every day. Je pense que t'as meilleur temps de prendre Fit me pour tous les jours. Merci سمية. انا كنصاوب حجباني واش ممكن يطلع لي المكياج؟ لا bien sûr tu peux très bien faire maquillage ولا ما تصاوبي حجبانك. زين like your videos I found them useful but they're too long. Sally, after I post them you can like scroll through the video and see whatever you want to see. I'm just working on doing other videos where like it's shorter and to the point. ميرسي سلطانة. ممكن نشوفوا المكياج؟ لا ما تجونيش بالمكياج. ميرسي سنة حبيبة. وين راه باباك ولا خوك؟ ما عندكش راجل في الدار راكي تبيعي في روحك. نعطي فيك 2 درهم او نقتلك بويسك. ما محتاجاش يكون راجل قدامي باش نكون انسانه متكامله كامله تعقلين وكامله اللي بغيتي وقاريه وحسن منك وحسن اللي ولدوك وما عرفوش يربيوك. يعني ما محتاجاش يكون وقف قدامي بابا ولا راجل كما كان باش نحس براسي انسانه وكندير خدمتي وراضيه بها ما كندير حتى شي حاجه خايبه وما كنضر حتى شي واحد. دونك انت سير قلب على راجل اللي وقف قدامك ويحبسك من هاد لي كومونتير هادو اللي كتكتبهم. يا ودي تسرتو ولا تتسرتو. سليمه كديري كاع لي زيتاب اللي كندير بلي بانسو داكشي وما كيصدقش ليك. فشي موديل وانا عيني مبطنينه هدايه. J'aime trop ce que tu fais d'habitude, le replay, et là je suis en direct, cool. Bienvenue Lilia. Merci. Oui, parce que sinon je غادي تزيد لما درتيش وماشي من غير غادي تزيد الفون دو تان ديالك غادي يتحرك من وجهك. ميرسي بيبا. كيفاش كتكتب مورفي؟ مورفي MORPHE. Choose the brown lens. I'm gonna try next time. Ça va, je me sens mieux. Tu es à Genève ou bien? Non, je suis à Montreux. اللي قاري يدير هاد الحاله في راسو لا حول ولا قوه. لا باينه فيك انت اللي قاري ولا انت اللي قاريه.
حبيبه قلت لك انت جميله وما ديريش على بات العلاقات. وي مي سي با غراف، سي با غراف. I'm good I'm doing perfect. ما بغيتيش تجاوبيني مكبره بزاف حيت قاريه بزاف كتهضري غير اللغه ديال اليهود، اللغه كتسمعتيني واللغه اليهود كيهضروا سميتو باز، كتشتيني كنهضر بالعبريه لغه اليهود وعطيني كمان في الاخر نقول لك انا مثقف انا دكتور في علوم الكومونتير. يا ويلي كتدخلوا لهنا كلشي كيولي غريندايزر، كلشي كيولي دكاتره، كلشي قاري ما عرفت شنو دمياطي. Lilia, c'est même pas ça, c'est que la messagerie, je la laisse toujours pour les demandes de partenariat ou quoi. Pour les questions, au fait, je réponds, justement, j'ai fini le maquillage, je reste là que pour répondre aux questions. Une fois que c'est fini, j'arrête le live. You're not feeling great? No, I'm doing good. مغربية. Genève, si jamais tu passes un jour, ça me fera plaisir, pourquoi pas. Alors l'autre fois, je قلت لهم في الجروب اللي بزاف البنات اللي في سويس نتلاقاو، علاش لا. عينيا صغيورين وما كتجيش معايا الايلاينر. خاصك ان ابليكاتور دايلاينر يكون رقيق ليكيد ويكون رقيق باش ترسميه رقيق، ما ديريش غليظ. كندير جوست بيبي كريم. مشكله جو كوني با لي بيبي كريم، je ne sais pas est-ce que ça sèche ou pas. الا كان ça sèche pas خاصو une poudre, si ça sèche t'as pas besoin. Oui mais j'essaie de tout lire, le truc c'est que si je lis pas après c'est un souci. Bonne nuit Fatma. What are you doing in your life? Where you see yourself after sleep? I don't want to go too much into my personal life. I'm here only for the makeup because I only give like 1 inch of my life and they're asking for 30 miles. So I'd much rather stay just on the makeup side. زيت لوف ميرسي سلطانة حبيبة. قرا مابقاش لا كيسيون البنات. انا غادي نمشي ونقول لك ما جاوبتيناش تاني. يدير ترطيب الوجه ممكن تقولي اسمه؟ ما عرفتوش حبيبه ما عرفتوش. وجهي قاصح. Merci les filles. Alors, comme que ça fait ma proche بزاف ديال الناس, il y a plus de questions. À la prochaine. Je vais prendre quelques photos et je vais les publier comme d'hab. Et puis à la prochaine, Inch'Allah. J'espère que j'aurai le temps de faire un autre live bientôt avec quelque chose de nouveau. En fait, je manque juste un peu d'idées. Mais après, en fait, j'ai envie d'essayer quelque chose de nouveau. Bon, je me dis que c'est quelque chose de différent. Et puis à une prochaine fois. Ciao.